مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد. إذن العديد منكم يعرف أن يقول مثلا أريد أن أتكلم معك. Je veux vous parler. Je veux vous parler. أريد أن أتكلم معك. Je veux vous parler. ولكن عندما يريد أن يقول أريد أن أتكلم معك في المستقبل أو سوف أريد أن أتكلم معك في المستقبل فهو لا يستطيع. إذن يمكنكم أن تكتبوا أريد أن أتكلم معك في المستقبل باللغة الفرنسية، وهذا ما سأعلمكم في هذا الدرس. سأعلمكم كيف تقول أريد أن أتكلم معك، تريد أن تتكلم معي، يريد أن يتكلم معه، يريد أن يذهب إلى المدرسة، يريد أن يرى فيلما. إذن سنتكلم عن vouloir، يريد، لتعلم أنك عندما قلت je veux فأنت تستعمل الفعل vouloir. إذن au présent وأيضا au futur. إذن سنتعلم كيف نستعمل vouloir au présent و vouloir au futur في الحاضر وفي المستقبل. إذن سنتكلم عن la conjugaison du verbe vouloir، وسأقوم بتركيبه في جمل وسأطرح أسئلة. حاولوا أن تتابعوا الدرس إلى الأخير فهو مهم جدا. ويمكنكم أيضا أن تتابعوا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر، أي تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، بالضغط على لا لونغ فرونسيز هو اسم القناة، والضغط على بلاي ليست أو قائمة التشغيل، وانزلوا إلى الأسفل وستجدون جميع البرامج. إذن نقول je veux أريد، ونقول أيضا je voudrais سوف أريد في المستقبل. إذن سوف أريد إن صح المعنى في اللغة العربية. في اللغة الفرنسية نقول je voudrais تعني سوف أريد مستقبلا. tu veux تريد، je veux أريد الآن، tu veux تريد الآن. tu voudras سوف تريد في المستقبل. tu veux تريد الآن، tu voudras سوف تريد. il veut يريد الآن، il voudra سوف يريد. nous voulons نريد الآن، nous voudrons سوف نريد. vous voulez تريدون الآن، vous voudrez سوف تريدون. ils veulent يريدون الآن، ils voudront سوف يريدون. إذن هنا تكلمنا عن la conjugaison du verbe vouloir au présent و au futur، أي تصريف الفعل يريد إلى الحاضر وإلى المستقبل. إذن إذا أردت أن تقول أريد ستقول je veux، تريد tu veux، يريد il veut، نريد nous voulons، تريدون vous voulez، يريدون ils veulent. ولكن إذا أردت أن تقول سوف أريد في المستقبل ستقول je voudrais، سوف تريد tu voudras، سوف يريد il voudra، سوف نريد nous voudrons، سوف تريدون vous voudrez، سوف يريدون ils voudront. إذن الأهم هنا هو أن نطبق ما قلناه في جمل. إذن هذا الدرس ضمن دروس مدرسة وير، وهو خاص بتطبيق اللغة الفرنسية، الدرس 13. إذن سأبدأ بجو فو. نقول مثلا أريد أن أراك على الواتساب. أنت أو أنت تريدون أن تقولوا لشخص ما أريد أن أراك على الواتساب. Je veux vous voir, je veux vous voir sur WhatsApp، أي تطبيق الواتساب. أريد vous voir أن أراك sur على واتساب، على الواتساب. إذن vous voir الترجمة الحرفية تعني أراكم، ولكن نستعمل أسلوب الآداب l'expression de politesse في اللغة الفرنسية ونقول vous voir لشخص واحد. إذن je veux vous voir. ولكن إذا أردت أو أردت أن تقولي سوف أريد أن أراك في المستقبل،
مثلا demain غدا ستقولين أو ستقول je voudrais عفوا je voudrais vous voir sur WhatsApp demain. إذا نتكلم عن المستقبل غدا. Je voudrais vous voir sur WhatsApp demain. لا نقول في اللغة العربية سوف أريد أن أراك على الواتساب غدا، نقول أريد أن أراك على الواتساب غدا. إذا سوف أو سأريد، سوف أريد أو سأريد لا تستعمل في اللغة العربية حسب علمي. يمكنكم أن تقولوا لي كيف يمكننا أن نقول إذا أردنا أن نقول سوف أريد باللغة العربية أو سأريد مثلا. سأريد وسوف أريد غير صحيحة أظن في اللغة العربية. حاولوا أنتم أن تكتبوا لي طريقة التعبير عن الرغبة مستقبلا. إذا je voudrais vous voir sur WhatsApp demain. أو الترجمة الحرفية ل je voudrais. الترجمة الحرفية ل je voudrais. إذا نقول je veux vous voir sur WhatsApp. أريد أن أراك على الواتساب. يمكن أن نضيف maintenant الآن. إذا je veux أريد و je voudrais سوف أريد. أستعمل سوف أريد كترجمة اللغة العربية لكي تفهموا أنه المستقبل. سنستعمل الآن tu veux. نقول مثلا تريد مشاهدة التلفاز أو أتريد مشاهدة التلفاز. إذا tu veux regarder la télévision. هنا ليس سؤال بل جملة إخبارية. tu veux regarder la télévision. تريد أن تشاهد التلفاز. إذا أتريد أو تريد. إذا كسؤال مشاهدة التلفاز. إذا تريد مشاهدة التلفاز. tu veux regarder la télévision. tu veux regarder la télévision. يمكن أن نقول سوف تريد. tu voudras regarder la télévision ce soir. ce soir. إذن سوف تريد مشاهدة التلفاز هذا المساء. tu voudras regarder la télévision ce soir. يمكن أن نطرح السؤال ونقول tu voudras regarder la télévision ce soir. أتريد أن تشاهد التلفاز مساء. إذن tu voudras فقط أقول سوف تريد، ولكن سوف تريد غير موجودة في اللغة العربية. إذن لنعبر عن المستقبل لنترجم tu voudras. tu voudras regarder la télévision ce soir. إذن نقول tu veux أو tu voudras. يمكن أيضا أن نقول يريد il veut مثلا boire du café. يريد شرب القهوة. il veut boire du café. يريد شرب القهوة. يمكن أن نقول il voudra boire du café. يريد شرب القهوة. demain matin. أو نقول لكي تصبح الجملة صحيحة demain matin. إذن demain matin il voudra boire du café. غدا صباحا سيرغب في شرب القهوة. demain matin il voudra boire du café. أو إذا أردنا نقول سترغب هي أو ستريد elle voudra boire du café. elle voudra boire du café. demain matin elle voudra boire du café. يمكن أن نقول demain matin Nancy voudra boire du café. demain matin Nancy voudra boire du café. إذن demain matin Nancy voudra boire du café. إذن نانسي أو أحمد أو ياسر. إذن إذا أردنا أن نقول يريد الآن سنقول veut. il veut. وإذا أردنا أن نقول سوف يريد أو سيرغب سنقول il voudra. نقول أيضا nous voulons manger le repas. نريد أكل الوجبة. nous voulons manger le repas.
nous voulons manger le repas. إذا أردنا أن نقول نريد الآن nous voulons manger le repas maintenant. نتكلم عن الآن. ولكن إذا أردنا أن نتكلم عن غدا أو في المساء ce soir سنقول مثلا nous voudrons manger le repas. nous voudrons manger le repas. نريد أكل الوجبة مستقبلا أو سوف نريد أو سنرغب في أكل الوجبة مستقبلا. إذن nous voudrons سنتكلم عن المستقبل. سنريد سوف نرغب. nous voulons نتكلم عن الآن. nous voulons الآن نريد الآن. vous voulez des légumes et des fruits. vous voulez des légumes et des fruits. هل تريدون الخضار والفواكه؟ vous voulez des légumes et des fruits. vous voulez des légumes et des fruits. هل تريدون الخضار والفواكه؟ vous voulez des légumes et des fruits. vous voulez. إذن vous voulez تريدون الآن vous voulez تريدون أنتم الآن. يمكن أن نقول vous voudrez سوف تريدون أو سوف ترغبون. vous voudrez فقط نحذف ال ونضيف dr. إذن vous voudrez des légumes et des fruits. هل ستريدون أو هل سترغبون في الخضار والفواكه؟ vous voudrez des légumes et des fruits. vous voudrez des légumes et des fruits. هل ستريدون أو هل سترغبون في الخضار والفواكه؟ demain مثلا ils veulent organiser une fête. ils veulent organiser une fête. يريدون تنظيم حفل. ils veulent organiser une fête. يريدون تنظيم حفل. إذن ils veulent يريدون. الآن أتكلم عن الآن. ils veulent organiser une fête aujourd'hui أو maintenant. أو يمكن نقول سوف يريدون أو سوف يرغبون في تنظيم حفل. سنقول ils voudront organiser une fête. ils voudront organiser une fête demain. Ou ils voudront organiser une fête le mois prochain. أي الشهر المقبل. ils voudront organiser une fête le mois prochain. سوف يرغبون أو سيريدون تنظيم حفل في الشهر المقبل. إذن ils voudront سوف يريدون. إذن هنا تكلمنا عن je veux, tu veux, il veut, nous voulons, vous voulez, ils veulent. وهو تصريف الفعل vouloir إلى الحاضر. La conjugaison du verbe vouloir au présent. Je voudrais, tu voudras, il voudra, nous voudrons, vous voudrez, ils voudront. هنا نتكلم عن تصريف الفعل vouloir إلى المستقبل. La conjugaison du verbe vouloir au futur. إذن سأطرح الآن سؤال. Le directeur veut vous voir. المدير يريد أن يراك. إذن le directeur veut vous voir. Le directeur يمكن أن نعوضها ب il. Le directeur veut vous voir. إذا أردنا أن نقول المدير سوف يريد أن يراك أو سيرغب في رؤيتك، ماذا سنقول؟ ماذا سنضع مكان veut؟ إذن الآن حاولوا أن تجيبوا الآن. ضعوا pause وحاولوا أن تجيبوا. وأنا سأجيب الآن. il voudra vous voir. il voudra vous voir. le directeur voudra vous voir أو il voudra vous voir. إذن مشاهدينا الكرام أشكركم على تتبعكم لهذا الفيديو، وأتمنى من الله أن أكون قد استطعت أن أشرح ما كنت أرغب في شرحه،
ومن أراد مشاهدة برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر للمبتدئين يمكنه أن يضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو واسم القناة، والضغط على بلاي ليست أو قوائم التشغيل، وحاولوا أن تشاهدوا البرنامج بالترتيب الصحيح، وهو موضوع بالترتيب الصحيح. انزلوا أسفل تجدون برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المبتدئ، وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط، وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المحترف. وحاولوا أن تتعلموا اللغة الفرنسية بطريقة صحيحة. ويمكنكم الاشتراك الآن، اضغطوا على اشتراك وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله.